وهذه deuxième couleur تاعها البنات، و ça existe en plusieurs couleurs، مش غير هذوما اللي خيرتهم انا عجبوني. couleur هذه bleu ciel يهبل، يعني صيافي تهبل وتاع قاعده، يعني ماشي تاع كل يوم هذوما، يعني vraiment تاع نهارها تهبل. قندوره على الكيف كما قلت لكم، taille M وفيها الحزام، هاكم تشوفوا في الحزام، راني ربطتها انا من هنا. ها هي les boutons هادوما وطريزه، هادوما des boutons وهادوما طريزه. القندوره راهي vraiment simple، يعني normal قماش راهو simple ما فيه والو، وهي اللي طرزاتو راهي الله يبارك. تبعت ل 58 ولايه. اللي حب يكوموندي ما يطولش، parce que vraiment مش غير على العيد، حتى على quantité، ما كانش quantité كبيره. والله يبارك ديما هلا couture عندها هجوم كبير مع les lives والواحد و les stories كي نبارطاجيهم لهم، donc ما يقعدولهاش ياسر. انا دوك نحط لكم كالعاده، تجيو عندي الانستغرام والفيسبوك نحط لكم les واتساب تاعهم، parce que هنا في التيك توك on n'a pas le droit، نقدر غير نطاقيها لكم même هنا في التيك توك وتريبوندي عليكم البنات. donc voilà، دوك نحط لكم les modèles الاخرين كلهم يهبلوا.